بسم الله الرحمن الرحيم माशाअल्लाह माशाअल्लाह كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد माशाअल्लाह الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض सुभान अल्लाह وويل للكافرين من عذاب شديد अल्लाह الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا सुभान अल्लाह أولئك في ضلال माशाअल्लाह بعيد